عليكم، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. نهار جديد ان شاء الله وفيديو جديد معي ان شاء الله. اليوم رايحين نديرو ميني كيك ان شاء الله، ولكن هاد الخطرة نديروه في لي مول الصغار، مول العجيب الصغير. انا هاد الكيك نديرو نورمال في المول الكبير، سوف كو اليوم رايحين نديرو في المول الصغير العجيب هذاك. كما راكم شفتوا درت كاس تاع الماء ونص كاس تاع السكر، خلطتهم ورديتهم فوق النار حتى يتغلاو باه ندير السيرو. ومن بعد جست ندير الكيك، درت 2 بيضات. اليوم رايحين نكيلو قاع المكونات، بواطة تاع ياغورت. نديرو 2 بيضات، بواطة تاع ياغورت، ذوق اللي حبيتو نتوما، كل واحد يدير ذوق اللي عجبو. بعد نديرو نص كاس، نص بواطة ياغورت تاع سكر. نزيدو لافاني، نزيدو بواطة معمرة بالزيت. ومن بعد نخلطو قاع هاد المكونات بيان بيان كوم الفو. هادي بيان بيان كوم الفو، نحبها بزاف، لصقت لي ديراكت. بون ليسونسييل نزيد هاد لابواط تاع الزيت، ومن بعد نخلط بالخلاط الكهربائي هاد المكونات كما قلت لكم حتى يتخلطوا كامل، ويبدا الخليط يولي بيض شويه. ومن بعد نزيدو الفارينة وساشي ونص تاع لا ليفور شيميك. الفارينة، بالنسبه للفارينة توجور كما قلت لكم تقيسوا بهذيك لابواط تاع الياغورت. انا درت 3 علاف تاع الفارينة. هنا كما راكم تشوفوا خلطت كاع هادوك المكونات الاولين. شفتوا كيفاش ولا الخليط ولا شويه بيض. ومن بعد هنا راح نبدا نكيل الفارينة. رايحين تشوفوا بالنسبه للسيرو اللي رديناه على الفرن كي تغلى حسبوا عليه من 5 ل7 دقائق، ومن بعد طفيو عليه خليوه هاد كوتي يبرد باه نسقيو بيهم هاد لي ميني كيك. يجو بزاف بزاف بنانين وخفاف هشين. هنا بديت نكيل الفارينة، عمرت بواطة الاولى، الثانية دو توت فاصون درت 3، وجا الخليط هو هداك، ما جاش كثيف ما جاش خفيف. خليط الكيك العادي، هذا كيك عادي ما فيش اي اضافات. غير قصت درت النكهة تاع هاد الياغورت، وقصت وكيلت قاع المكونات بهذه العلبة كما راكم تشوفوا. نزيد الباكي ونص تاع لا ليفور شيميك، ومن بعد نخلطهم تاني بيان بيان. وتخطو نوجد في السنيوه اللي راح نطيب فيها الفور، وندير الزيت والفرينه لهادوك لي مول صغار، مول العجيب الصغير، نبريباريوهم باه نفرغوا هاد الخليط فيهم. نشعلوا الفور على درجة 160 درجة لمدة 20 دقيقة، يكونوا واجدين ما يشدوش بزاف الوقت. هاد الوصفة سهلة وخفيفة، وياكلوها الجميع الصغار والكبار تعجبوهم. سورتو كي راح تديروه في المول العجيب صغير، شغل تقولوا درتو حاجة جديدة. هنا راني نخلط في الفارينة بيان، وانا خلاص وجدت هادوك لي مول وبديت نفرغ فيهم. هنا البنات سيو ديروا
هداك الخليط ديروا النص تاع هداك المول، النص برك على خاطر يتنفخوا، و وخبطوهم هادوك ليمون، خبطوهم باه يكون الخليط كيف على مستوى المول، باش يجيو الحبات متحوفين. دو توت فاصون راحين تشوفوا واش راني حابه نقول. هنا راح نكمل نفرغ قاع الخليط في هاد الليمون. الفور كما قلت لكم سبق وشعلت شعلتو، دونك راهو سخون، ندخلو ديراكتومون ومن بعد نخليه واحد 20 دقيقة كما قلت لكم. الكيك يكون الميني كيك يكون واجد. هنا كما راكم تشوفوا انا والله ما عملتهم بالعدل كيف نورمال. هنا خلاصو راهم طابو، نحيتهم ديموليتهم. هادوك لي مول اللي شريتهم جاوا طوب، ما يلصقوا ما والو. شوفوا كيفاش نحيتهم، ما فسدوا لي ما والو. هنا بديت نسقي فيهم. بسيروا لي بريباريتو معكم يشرب هذا الكيك. يبان من بعد يبان بليك خفيف بزاف. دونك انايا راح نسقيه كامل، نسقي كامل هذا لي ميني كيك، ومن بعد تبقى الزينه كل واحد ويزينو كيما يحب. واحد يدير شوكولا، واحد يدير كونفيتور، واحد يدير لا كريم شانتيي. كل واحد الكو تاعو. انا اليوم عندي كونفيتور، عندي شويه تاع لا نوع كوكو. راح نعمر هادوك الفراغات بكونفيتور ونزيد فوق شويه تاع لا نوع كوكو. بنتي قالت لي ديري شوكولا، درت خديت شويه تاع شوكولا درتو. حبيت ندير خيوط اليوم، والله ما على بالي كيفاش ما خرجوليش كاع. ماشي ما خرجوليش، ما لقيتش هذيك اللي ندير بها الخطوط. من بعد عديت برك. رايحين تضحكوا شويه على الديكور، مي بصح اللذة كاينه والله. غير طوب هاد الميني كيك يخرج بزاف هايل. تقدروا ديروا هاد الوصفه في المول الكبير كما حبيتوا، ولا ديروا في المول الكبير تاع مول العاجب، ومن بعد او ميليو ديروا كريم فريش تزينوا كما حبيتوا. مي بصح هكذا فرديين يجوا خير وخير. انا بالنسبه ليا لضيف ولا في الدار هكذا يجي هادو الفرديين خير. كما راكم تشوفوا هنا درت كونفيتور. زدت شويه تاع لا نوع كوكو من فوق كما قلت لكم، ومن بعد درت له شويه تاع شوكولا. هذا ما كان. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه اليوم وتجربوها. هذه الوصفه ناجحه 100%. توجدوها بالخف للضيوف، لفطور الصباح، لكلش. كما راكم تشوفوا هنا جبت شوكولا نزين بها. في الاخر ما زينت ما والو، مي بون معليش. ميمسي يقولوا العين تاكل قبل الفم، وصح هذا المثل. كي تشوفوا حاجه شابه والله غير العين تاكل قبل الفم. بنتي راهي تبكي. كما راكم تشوفوا هاد سي با براتيك. ميم الشوكولا اللي عندي اليوم ماشي كاع شابه، ما نعاودش كاع نذوبها ونديرها للتزيين هكذا من الفوق. دو توت فاصون رايحين تشوفوه. هاد الميني كيك هذا هو الشكل النهائي ديالو. نتمنى يعجبكم وتجربوه وينجح لكم. اكيد راح ينجح كما راكم كما شفتوا معايا كلش بالمقادير ينجح. هاد الوصفه ناجحه 100%. كما قلت لكم يجي خفيف هاش بنين بزاف. تشربوا به الجوت الحليب،
تاكلو كيما حبيتو. شفتو كيفاه جا خفيف خفيف بزاف بزاف. نقول لكم بقاو على خير، الى فيديو اخر ان شاء الله، الى اللقاء.